تحيات حلوة تقبلها من التنسيق والمتابعة من عصام صالح. لقاء يتجدد أسبوعيا مع فرسان الإرادة والمخرج رياض المطوع. تعيش الكويت أحلى أيامها وهي تحتفل بأعيادها الوطنية في جو من السعادة والبهجة في هذا المهرجان الترفيهي، والذي يسعد به المواطن والمقيم وزائر الكويت من الأشقاء في مشاركة جميلة لاحتفال بأعياد الكويت. كما يسعدنا في هذا الاحتفال أيضا بأعيادنا الوطنية التي تذكرنا بعودة الوطن سالم غانم ومحرر بعد سرقة من نظام بائد وغزو غشم. كم نسعد بعودتك يا كويت يا أرض الخير والعطاء لأبنائك ومكانتك بين الدول. عظيمة أنت يا كويت يا وطني الغالي. تسلم بلادي ويسلم شعبها، أرض المحبة كلنا نحبها. تسلم بلادي ويسلم شعبها، نور ومنارة أرض الحضارة، منارة أرض الحضارة. ربي يحفظها الكويت الكويت، أرض المحبة كلنا نحبها. تسلم بلادي يسلم شعبنا، نور ومنارة أرض الحضارة، نور ومنارة أرض الحضارة. ربي حفظها الكويت الكويت. أغلى أمانة شمس الأماني تضوي سمانة، في عيني تبقى أغلى أمانة شمس الأماني تضوي سمانة. نطلب رضاها نحيا ثراها، نطلب رضاها نحيا ثراها. ربي يحفظها الكويت الكويت، المحبة كلنا نحبها. تسلم بلادي يسلم شعبنا، نور ومنارة أرض الحضارة، نور ومنارة أرض الحضارة. ربي يحفظها الكويت الكويت. أهلا بكم مستمعينا الكرام في فرسان الإرادة، ويتجدد لقائنا معاكم من كل أسبوع. مستمعينا الأعزاء، حلقتنا اليوم متميزة بتميز ضيفها، فهو فارس من فرسان الإرادة، يعرف الطريق إلى السعادة ويريد أن يدرب ويعرف كل شخص من الأشخاص من ذوي الإعاقة وغيرهم، يعرفهم على مفاتيح الحياة وطرق السعادة، وأيضا بناء على رغبته ومساهمته في برنامج فرسان الإرادة يسعدنا أن يكون معنا لنتعرف سويا على الطريق إلى السعادة. نرحب بالفارس عبد الوهاب العميري، حياك الله معنا في فرسان الإرادة. هو من الأكفاء، حاصل على بكالوريوس في علوم الإعلام في كلية الإعلام قسم الصحافة من جامعة الكويت، حاصل على شهادة ممارس معتمد للتنويم الإيحائي، أيضا ممارس معتمد في البرمجة اللغوية والعصبية، أيضا مدرب معتمد في التنمية البشرية، مدرب في إدارة الضغوط، وممارس متقدم في تقنيات العلاج بالخط الزمني. حياك الله معنا أستاذ عبد الوهاب.
الله يحييك أستاذ دلال ويحيي جميع المستمعين والمستمعات. شكرا على الاستضافة للمرة الثانية. يعني احنا سعداء وشرف لنا ان تكون معنا مرة ثانية في البرنامج ونطالع الاخبار الجديدة. عندك عبد الوهاب الكثير من الاستضافات مؤخرا شفناك في التلفزيون ومحطات اخرى اذاعية، ولك نشاط ايضا في المجالات المختلفة. اخر الاخبار شنو عندك؟ شنو قدمت اخرها؟ والله اخر شيء كان لقاء امس في برنامج سبورت لايت على القناة الثالثة من رجال الكويت. كان عن أنماط الشخصية، فكان بشيء من التفصيل على لقاء مدته نص ساعة. تكلمت فيه عن تعريف الأنماط وعن صفات الأنماط الأربعة وعن طرق تعاملها مع الحياة، عن طرق تعاملها في صنع القرار، في تعاملها مع الناس، في تعاملها مع الضغوط، في الطريقة اللي تسعد فيها. فيعني كان الحمد لله لقاء له صدى طيب، واستمتعوا المذيعين نفسهم، يعني قالوا استفدنا شيء ما قد استفدناه يعني من كثير من الضيوف اللي جونا من قبل. جميل جدا. نعم. يعني احنا نعرف ايضا ان الطبيعة البشرية تشكل لغز محير الكثير من علماء وايضا المتخصصين في مجال علم النفس او علم الاجتماع. نعم. العديد من الدراسات والنظريات في هذا المجال، لكن ليش اخترت ان انت تكون ممارس ومدرب في التنمية البشرية؟ والله طبعا يعني للي ما يعرف قصة عبد الوهاب العميري، عبد الوهاب العميري كان مبصر وفقد البصر وهو عمره 14 سنة لظروف صحية، والحمد لله على كل حال. فطبعا درست ثانوية بصعوبة، ولما دخلت الجامعة قررت أن يكون لي رسالة في حياتي، فاخترت مجال الإعلام. ولا يخفى عليكم الصعوبات أكيد، يعني لما نقول كفيف وإعلام يعني بين قوسين مستحيل. فلكن بفضل الله سبحانه وتعالى اجتزت هذه العقبة وصرت إعلامي. فاكتسبت من الإعلام شغلة مهمة اللي هو فكر النشر. يعني بغض النظر عن قضية صحافة ولا إذاعة وتلفزيون ولا علاقات عامة، هي قضية فكر. فقلت خلنا نشوف شنو الوسائل اللي أقدر يعني أنشر فيها الخير للناس. لقيت مجال التدريب، مجال بصراحة بديت مثل ما نقول أول شيء أتابع القدوات في هالمجال اللي أنا أسمع لهم من سنوات، مثل الدكتور طارق سويدان والدكتور إبراهيم الفقي الله يرحمه والدكتور صلاح الراشد. فبديت أحضر دورات الدكتور طارق سويدان، تشرفت بمعرفته الحقيقة، وكان إنسان يعني أكثر من رائع، رحب فيني وعطاني الدعم المعنوي والعلم. وكذلك كان الحمد لله يعني الله شرفني بلقاء الدكتور إبراهيم الفقي أكثر من مرة، ودار بيني وبينه حوار، وتعلمت منه وعطاني نصائح خاصة، وشرفني الله بأني كرمته على المسرح بفضل الله سبحانه وتعالى. وأذكر حتى آخر كلمة قالها لي: أشوفك على القمة. فمن هذه اللحظة قررت أني أكون مدرب، وقلت يعني أنا ما أقل عن الناس بشيء، والفرق اللي بيني وبينهم هو الفكر بس، مو قضية إعاقة ولا شيء. فبديت أطور نفسي في قضية طباعة الكتب، أشيل حاجز الكتب. يعني أنا ما أحب بعض المكفوفين يقول والله كنت أقرأ، اللي تكفوا متأخر يقول كنت أقرأ، لكن لا، ليش لكن؟ الحمد لله الوسائل موجودة، نأخذ الكتاب العادي نطبعه على الكمبيوتر، نخلي طباع يطبع لنا على برنامج وورد. وفي الحين أجهزة وأدوات مثل البوكسنس والبرايل سنس، يعرفونها المكفوفين عدل. بهالطريقة نقدر نحط الجهاز أو في اللابتوب العادي مع برنامج ناطق ونقرأ الكتاب مثلنا مثل أي مبصر. يكلف شوي فلوس زيادة، لكن أنا أسمي هذا ثمن النظر. يعني أنا شايفة مشوار صراحة طموح جدا من إنسان يملك طموح كبير. يعني أيضا يزرع الأمل حتى في كلامك، طاقة إيجابية ما شاء الله تبارك الرحمن. ربي إن شاء الله يبلغك المناصب اللي أنت تطمح فيها والقمم بالفعل. مشاركتك لأسماء يعني هم مدربين أيضا أفاضل ولهم باع طويل في هذا المجال، مثل أمثال الدكتور طارق سويدان وإبراهيم الفقي والدكتور صلاح الراشد. يعني ماذا أضاف هذا الحقل من التنمية البشرية؟ يعني هو خط جديد تقريبا مشى من بداية نقول 2000 قبل بقليل، يعني إذا قلنا 96 بدأ المشوار هذا يظهر للناس بوطننا العربي يعني في العالم الأجنبي. ماذا أضاف مثل هذا النوع التدريب، الاحتكاك مباشرة بالجمهور بدل القراءة الصامتة أو الكتاب بدل الاختفاء وراء الكواليس؟ طبعا أضاف لي أول شيء تغيير جذري في معنى حياتي. أنا مدرب في كيف تخطط لحياتك، البرنامج الخاص بالدكتور صلاح الراشد. أنا مدرب معتمد في هالبرنامج، بس ما حبيت أحطه مع الشهادات في المقدمة عشان ما يعني مثل ما يقول واحد يقدر اسمه. الحمد لله عندي شهادات كثيرة. فتعلمت يعني
أول شيء إنه يكون عندي رسالة في الحياة، يعني عطاني معنى مختلف هالاحتكاك في المدربين ومع الناس، إن الناس كلهم طيبين. لأن هذه مشكلة عند كثير من إخواننا ذوي الاحتياجات الخاصة، يخافون من المجتمع، فهالقاعدة كسرت عندي. غير كذي اكتسبت مهارات تساعدني من الجانب المعنوي، شلون أسعد أكثر، شلون أبتهج أكثر، شلون أتخلص من المشاعر السلبية أو الصور الذهنية اللي الناس تعتقد أنها مسلمة، يعني صارت مشكلة ولا ذكرى قديمة يقول خلاص لا يمكن تروح. لا، هذا مو صحيح. أو عادة مثلا تعودنا عليها ممكن تتغير، في أدوات، في وسائل. غير كذي استفدت صراحة في قضية إدارة الوقت، في يعني وسائل وايد حلوة للناس اللي تكتب، للناس اللي تألف، لإدارة الحياة بشكل عام. في استراتيجيات عجيبة يعني ممكن الإنسان يستخدمها، مثل استراتيجية الدائرة، وخلافها استراتيجية السلسلة. أتكلم عنهم؟ والله إحنا بودنا إن إحنا نتكلم عن رح نيجي عليها، بس خلينا نتكلم أول شيء عن نقطة مهمة اللي هي أنت قلت إن ذوي الاحتياجات يعانون خوف من المجتمع في الغالب، لكن هذه أنت قلت إن أكو أمور يستلزم إن إحنا يعني نغوص أول في بواطن النفس البشرية، لنكشف عن هذه النفس، وبعدين أكو تقنيات. هذه التقنيات اللي تكشف لنا كل الأنواع اللي الإنسان يخاف منها، وبالتالي يتجرد من هذا الخوف ويقتحم المجتمع ويعيش معه بطريقة سليمة مثل ما ينبغي علشان يحقق أحلامه. نتكلم عن هذه التقنيات بالبداية. والله التقنيات طبعا في منها التقنيات المتخصصة اللي تستلزم جلسات استشارات، مثل تقنيات علاج بخط الزمن. أنا راح أطرحها في الحلقة كفكر، مش كتطبيق عملي مثل ما ناخذها بالدورة، لأن خطر تطبيقها بدون وجود معالج أو أخذ شهادة معتمدة فيها. عندنا طبعا تطبيقات البرمجة اللغوية العصبية، وعندنا التنويم الإيحائي. فبالنسبة حق خط الزمن، لما نقول خط الزمن شنو معنى كلمة خط الزمن؟ خط الزمن لو خذينا المسطرة، ماكو المسطرة مالت المدارس، تمام. خلينا نقسم هالمسطرة هذه إلى 3 أثلاث. الثلث الأول نسميه الماضي، والثلث الثاني نسميه الحاضر، والثلث الثالث نسميه المستقبل. هذا هو خط الزمن باختصار. هالأبعاد الثلاثة موصولين ببعض، هذا هو خط الزمن. فمشكلة المشاكل عند الناس في قضية الماضي، والبعض الآخر في قضية المستقبل. من اللي ضايع؟ الحاضر. يعني المشكلة أن الناس ما يعرفون يتعاملون معه، أو نسوا كثير منهم شلون يتعاملون معه. فالذكريات الأليمة والمشاعر موجودة في الماضي. في شيء اسمه أنا أحب طبعا أستخدم لغة العقل كعلاج يعني كمرجع. فلما العقل الباطن يتذكر المشاعر أو عفوا الذكريات القديمة اللي تسبب الألم، يسوي شيء اسمه الدورة الذهنية، يرجع فيها للماضي. فالناس تتذكر الذكرى بألمها لكن ما تتعلم منها. عرفتي؟ يعني ما تأخذ منها أنا شنو استفدت، لا تتم تذكر. والله يذكر إنه مثلا سقط في المادة الفلانية، أو فلان جرحني في الموقف الفلاني، قال لي الكلمة الفلانية. إذا شنو تعلمت؟ يمكن تعلمت إنك تغير هالصديق، يمكن تعلمت إنك تطور من نفسك في المجال الفلاني، يمكن كلمة فلان حق يعني تأخذ منها تعلم وتطور في نفسك. لو خذ الإنسان تعلم من هالتجربة هذه، لما يرجع المخ ويسوي الدورة الذهنية راح تصير مهارة ما تعود تجربة مؤلمة. هذه واحدة من الوسائل في التخلص من التجارب السلبية والمواقف السلبية مع التكرار طبعا. جميل. يعني خلينا نقول أنت عندك أيضا شهادة بعنوان كيف تخطط لحياتك. لو عاد فيك الزمن كيف راح تخطط لحياتك؟ هل أنت راضي عن تخطيطك الآن؟ هل إن ممكن تعيد خطة حياتك، أو إن دائما في لحظات لازم الإنسان في كل لحظة يعيد أيضا تخطيط لحياته؟ هو طبعا يعني سؤال قوي. تبي أجاوب بصراحة ولا؟ جاوب بصراحة، أنا يهمني وايد الصراحة. شوفي، في ناس تقول لي عبد الوهاب ودك ترجع مبصر، ودك ترد تشوف. أقول تبي الصدق؟ لا. ليش؟ بالوضع اللي أنا فيه الحين زين، عندي رسالة، عندي هدف، يعني بفضل الله بشكل شبه يومي قاعد أسعد يمكن مئات من الناس من خلال وسائل الاتصال الاجتماعي، من خلال هالبرامج هذه. فأقول لا، حياتي لها طعم. أنا لما كنت مبصر كنت يعني مخطط بالثانوية بدش إنجليزي، مع احترامي للتخصص، لكن في نظرة عبد الوهاب الإنجليزي عادي، ما في هدف، ما في رؤية ممتدة.
لكن الحين صراحة لا، صارت حياتي لها طعم. فالتخطيط طبعا أنا الحمد لله راضي عنه أكيد، وأطور نفسي أكيد يوميا يعني. جميل. في قضية التخطيط. نعم. يعني أنا ملاحظة حتى من كلامك أن أنت تركز أن يعني لو كنت مبصر في كلامك اللي فهمته، أن دائرة المبصر هي الاهتمام بالنفس، يعني في الذات بروحها زين، ودائرة إمداعها لهدف نفسه. أنا أشوف كلامك إن أو على مستوى البصر أي على مستوى البصر. يعني أنت قاعد تقول الحين أنا هدفي إسعاد المئات من الناس، ويوميا قاعد أسعد المئات من الناس. إذا تخرج من دائرة الأنا إلى الآخر. يعني هذا الشعور جميل جدا، يعني أنا قاعد ألمسه في كلامك صراحة. وأهنيك على كل هالطاقة الحلوة اللي قاعد تضيفها أيضا حتى لنا إحنا. أستاذ عبد الوهاب، تقنية تكلمت لنا عن الخط، العلاج بالخط الزمن وللتخلص من الذكريات المؤلمة. أيضا تقنية أخرى هي التنويم الإيحائي. الغرض منه ما هي؟ أول شيء التقنية والغرض منها. قضية التنويم الإيحائي، الغرض منها أن نقدر نتحكم في ذبذبات المخ من خلال التقنية هذه. احنا عندنا 4 ذبذبات، وفي ناس تقول 5. ذبذبة الألفا، وذبذبة البيتا، وذبذبة الثيتا، وذبذبة الدلتا، وذبذبة الجاما، وهذه طبعا في حالات الهلوسة والصرع الشديد. فذبذبة الألفا هي الذبذبة المطلوبة، واللي نوصل لها من خلال تقنية التنويم الإيحائي. لما نقول ذبذبة يعني سرعة، خلينا نبسطها، سرعة دوران الأفكار في المخ. فذبذبة الألفا سرعة الدوران فيها ما بين 7 إلى 14 دورة في الثانية. ذبذبة البيتا، وهي اللي أغلب الناس عايشين فيها، وتكون في وقت الضغوط ومع جو العمل والنقاشات والجدال، أحيانا المخ يدور فيها أو عفوا الأفكار تكون من 14 إلى 21 دورة في الثانية. ذبذبة الثيتا هذه اللي تكون ما بين فترة النوم واليقظة للإنسان، في عينه تسلهم بينام، هذه من 3 إلى 7 دورات في الثانية. الدلتا طبعا هذه الله المستعان من 0 إلى 3، هذه في حالات الغيبوبة يعني الإنسان تقريبا شبه ميت. فذبذبة البيتا هذه أغلب الناس اللي يشتكون من الضغوط وأحيانا من الحزن يكونون عايشين فيها، لأن البيتا. فهذه الذبذبة يعني سرعة دوران المخ فيها شديدة، سرعة دوران الأفكار شديدة. الإنسان يحس إنه مشدود، ومعنى العجيب ممكن يكون قاعد بمكانه ترى، يعني واقف مو قاعد يتحرك، بس الأفكار هي اللي يعني لو تخيلناها شارع مسرع ورايح رادس زحمة، ويعني في الحالة هذه نستخدم في تقنية التنويم الإيحائي نستخدم التنفسات الهادية. ناخذ شهيق من الأنف، نعد 4 عدات كذي، وإحنا نعد ناخذ شهيق، وبعدين نكتمه داخل جسمنا، ما نطلع لمدة 2 ثانية، وبعدين نطلع على شكل زفير من الفم، لأنه قاعد نطفي شمعة. ناخذ شهيق لمدة 4 عدات، بعدين نكتم 2 عدتين، بعدين نطلع 4 عدات زفير. هذا مع التكرار يعطي استرخاء، شوي يدخل الإنسان في مرحلة الألفا. هذه المرحلة اللي لما نروح فيها البحر أو رحلة في البار أو في حديقة نستمتع، هذه ذبذبة الألفا تجيب الإحساس هذا. طبعا للناس اللي يعانون من الأرق وكذي أنصح بأنه يخلون الزفير 8 عدات مش 4، بس مع التدريب ومع إرخاء جميع أعضاء الجسد بالتدريج من أصابع القدم، ويصعدون شوي لباقي الرجل، لجذع الجسد، للصدر، للرأس، وهكذا. لأن في ناس تقول طبقناها وما نفعت، لا، يكونوا ما كرروها، ما صارت مهارة عندهم، لازم يتدربون عليها. وفي حالات فعلا كان عندها أرق من سنين، طبقتها لمدة يعني 10 أيام، تدربوا عليها، راح الأرق وناموا نوم مريح. فالتنويم الإيحائي نوصل له بالتنفس، لكن طبعا عشان نوصل له بعمق ونحط فيه الإيحاءات الإيجابية، يعني لما نقعد مع الشخص في الاستشارة ونخليه يمارس التنفسات 4-2-4، ويمارسها عدة مرات لين يوصل لمرحلة إنه خلاص يرخي. هني أبدي أنا شو أسوي؟ طبعا هذا كاستشارة مش بالعموم. أبدي أقول له أنت الآن مسترخي، أنت الآن مستريح، أنت الآن مثلا أحمد إنسان سعيد، وهو يريح.
فعشان اتاكد انه هو نايم معي صح اقول له ارفع ايدك اليمين، يرفعها اذا هو مرتاح. اذا ما كان مرتاح ما دش في الالفه ما راح يرفع، معناته للحين لا زال في الوعي ولا زال شغال مع المنطق ولا زال في البيت، لكن غالبا يرفع ايده يستجيب. فلا شفت كذي يريح اقول له مثلا حرك، اقول له حرك ايدك اليمين مثلا او ريلك، فاعمق معاه شوي شوي، اعمق. ممكن اقول له كانك في حديقه الحين، او كانك رايح البحر وقاعد قدام البحر، وابدي اخليه يدور حل حق مشاكله في هالمنطقه هذه. ابدي اخليه ياخذ نصائح من شخص يحبه وتفكيره ايجابي، على اساس انه يوصل للحل في عمق العقل اللاواعي، وتالي بعدين اطلعه هم بالتدريج لين يوصل الى الوعي والواقع. جميل. يعني الكثير من الحوادث اللي في الماضي تاثر علينا احنا في الحاضر، وايضا تخرب علينا مستقبلنا، لان نبقى في دائره تلك الحوادث السلبيه اللي نعيش فيها بآلامها. يعني اشرت استاذ عبد الوهاب انه تمارين معينه يتدرب عليها الشخص بامكانه انه يتخلص من هذه الآلام، وايضا يدخل الى طريق السعاده والى طريق الحلول. هل هذه تجدها الطرق والتقنيات يجب أن يعني تمارس لذوي الاحتياجات الخاصة لأنهم يعانون ويكبتون؟ فهل تجد أن مثل هذه الدروس مهمة بالنسبة لهم، والتقنيات هذه لازم يتعلمونها؟ رأيك؟ والله طبعا يفضل أكيد، علشان يطلع من خلينا نقول الزمن اللي هو واقف فيه. احنا عندنا الماضي والحاضر والمستقبل واللا زمن في تقنيات العلاج بخط الزمن. نعرف الزمن الاربع تعريفات هذه. اللا زمن هو الفتره اما اللي يكون الانسان فيها واقف، حياته واقفه ال 24 ساعه اللي بالواقع ماشيه، لكن هو داخل عقله واقف. فيعني كثير من اخواننا واقف في نقطه معينه، فلازم يتعلم هالتقنيات عشان يطلع، سواء كان صاير يعني معاق متاخر لظروف الله يسهل لهم ويعينهم، او من صغره. في ناس حياته روتينيه من سنوات، فيحتاج الشيء أكيد عشان يجد معنى أفضل لحياته ويطور نفسه. طيب أكو تمارين معينة ممكن أي شخص يعني سواء مدرب أو غير مدرب، يعني متى ما حس بضيقة إنه يتعلمها ليطلع من الحالة اللي هو فيها؟ والله طبعا أنا جايكم اليوم تمرين ثلاثية السعادة. هذا اللي يعني إن شاء الله يزيد السعداء سعادة، وممكن يعالج الحزن، وبشكل خاص يعالج حالات الاكتئاب حتى الشديدة لما يمارس الإنسان لمدة 3 أسابيع على الأقل. هذا واحد من التمارين الممتازة جدا، روعة، راح نستمتع فيه إن شاء الله بهالحلقة. طبعا من التطبيقات الثانية البسيطة جدا التنفسات اللي ذكرتها ممكن نستخدمها. أيضا كذلك قضية القناعات أستاذ دلال. يعني أسهل شيء أن الإنسان يغير قناعته اتجاه نفسه، قناعته اتجاه الناس، قناعته اتجاه الحياة. هذا هو الطريق العملي والأقوى لأي تغيير. جميل. وهي ما تأخذ وقت طريقة القناعة، فقط أنه ينظر لنفسه، ويعني في حالتين ينظر لنفسه، يكتبها، يشوف له قدوة، يجرب خلي غلط مرة مرتين ما في مشكلة. والله الواحد إنه يجرب أحلى من إنه يوقف. يعني هيلين كيلر معجزة الإرادة الإنسانية عندها كلمة روعة وتهيألي أكثر الناس عارفينها، تقول الحياة هي عبارة عن مغامرة جريئة أو هي لا شيء على الإطلاق، وهي إنسانة لا تسمع ولا ترى ولا تتكلم. جميل جدا. يعني ما في حكي بعد هالكلام هذا. من إنسانة لا تسمع ولا ترى ولا تتكلم، وهي كاتبة ومدربة ودكتور، ومع ذلك وصلت لها حقيقة الحياة. إنها فعلا مغامرة أيا كان، سواء بأخطائها بالتجارب اللي سويناها، هي كلها في حصيلة يعني الإضافة، حتى وإن كان في جوانب سلبية لكنها أضافت لنا هذه النقاط السلبية لحياتنا لنمشي ونمضي قدما إلى المزيد من الاستفادة من الحياة. السعادة حاليا كثير من الناس مع كل ما هو متوفر لهم لكنهم لا يشعرون بالسعادة في الوقت الحالي. ليش؟ رغم أن الحياة متوفرة أكثر، تكنولوجيا أكثر، في الماضي كنا سعداء أكثر من الحين، كل هالحكي نسمعه. فالسبب إيش اللي يخلي سعادة تهرب، أو إن إحنا هربنا من السعادة؟ لأن في ناس فاهمين السعادة بالعكس. هي السعادة تأتي قبل كل شيء. يعني في قاعدة عند الدكتور صلاح الراشد تقول: بهجتي أولا ثم كل شيء يأتي ثانيا.
طيب نعم. مزيد من الإيضاح مستمعينا الكرام، خلوكم ويانا بعد هذا الفاصل نرجع معكم والمزيد من التمرينات والإضافات التي سيضيفها لنا فارس الإرادة اليوم الأستاذ عبد الوهاب العميري. ابقوا معنا. فرسان الإرادة، نسعد بصحبتكم معنا، ويتجدد اللقاء من أسبوع إلى أسبوع لنتواصل ولنتابع أهم الأخبار التي تهمكم من هنا وهناك. أخبار أنتم أبطالها، أخبار تنقلونها وتبثونها عبر أثير البرنامج الثاني من برنامجكم فرسان الإرادة. أخبارنا مستمعينا الكرام تدعوكم جريدة الأمل الإلكترونية التطوعية إلى مخيمها الربيع السنوي الرابع لأشخاص من ذوي الإعاقة، وذلك يوم الجمعة القادم الموافق 14 من فبراير عام 2014 من الساعة 10 الصبح للساعة 10 المساء. موقع المخيم مينا عبد الله خلف ضاحية علي صباح سالم أم الهيمان سابقا. طبعا نتمنى المشاركة ونتمنى لهم أيضا مخيم حلو وربيع إن شاء الله في ربيع، وعطاءات متميزة لجريدة الأمل الإلكترونية نوجه لها تحية ونتمنى لها التوفيق. سعداء جدا مستمعينا الكرام معنا في فرسان الإرادة اليوم فارس من فرسان الإرادة بحق، يعني الأستاذ الفارس نقول عبد الوهاب العميري من الأكفاء الحاصل على بكالوريوس في كلية الإعلام قسم الصحافة من جامعة الكويت، حاصل على شهادة ممارس معتمد التنويم الإيحائي، ممارس معتمد في البرمجة اللغوية العصبية، أيضا مدرب معتمد في التنمية البشرية، مدرب في إدارة الضغوط، وممارس متقدم في تقنيات العلاج بالخط الزمني، وعنده أشياء كثيرة لكن احنا اختصرنا في هذا التقديم. هلا فيك معنا في برنامج فرسان الإرادة، وشكرا شكرا جزيلا، وشكرا أيضا للأخت زوجتك طبعا داري السعيد على الكاكاو الحلو اللي قدمتم لنا يعني وتقولون إنه
في سعادة. نعم. هل حقا فعلا يعني أنا لما أكل الكاكاو أيوة. أحس بالسعادة؟ طبعا. ولا هو طبعاً. شعور مزيف مجرد إنه ممكن أي أكلة أحبها تحقق لي هذه السعادة ومو بالضبط؟ لا أنا بقول كاكاو. الكاكاو إلا الكاكاو. خلاص قل لنا شنو سر الكاكاو؟ سر الكاكاو هذا يكمن فيه تمرين اسمه ثلاثية السعادة. أنا بالحين المستمعين والمستمعات عقب ما يبون طاسة كاكاو يحطونها قدامهم. تمام. أبيهم يبون ورقة وقلم. أوكي أنا أطبق التمرين معك. يلا نقول. ويكتبون شروط هالتمرين الممتع. التمرين هذا ثلاثية السعادة ثلاثية السعادة. أيوة. من خلاله نحفز هرمون الأندروفين في المخ اللي هو هرمون السعادة. هذا التمرين يزيد السعداء سعادة، ويذكر بعض اللي نسوا سعادتهم من الناس بسعادة الطفولة، المتعة الجميلة لما يحطون شيء بالتلفزيون، مسلسل والله مثلا أوبريت، ولا مثلا ناكل مثلا أكلة بفك كان نقول نوع من أنواع الكاكاو. في ناس يقول الله إيه قبل هالوناسة هذه لما كنت في العمر الفلاني، أو لما يروح يزور مثلا مكان يقول هني لما كنا وكنا. فنبي رجع الناس للسعادة هذه والبساطة، هي مو متعلقة بعمر معين. فمن خلال هالتمرين مثل ما قلت نزيد السعداء سعادة، ونذكر الناس اللي ناسين سعادتهم بأنفسهم وإنهم غاليين. ولا قدر الله لو في حالات حزن شديد أو اكتئاب، يعني أقصد مرض الاكتئاب جد، هالتمرين يعالجه حتى لو كان شديد، يعالجه بإذن الله تعالى بطريقة ممتعة. شروط التمرين: أول شيء نجيب لنا ثلاث أنشطة أو 3 هوايات نختارهم كنا نمارسهم في الماضي، غالبا في فترة الطفولة أو أكبر شوي. مثال على هالأنشطة هذه والهوايات: الرسم، القراءة، ممكن تكون حتى قراءة قصص المكتبة الخضراء هذه القديمة مع الأطفال. أنا طلع على بالي الحيلة، طلع على بالي موجودة شغلات كذي يعني. أنا ذكرتها في إذاعة القرآن. إنزين. في ناس قالوا الحيلة، في ناس قالوا ناكل هذا النساف الرمو هناك. واحدة نزلت لي بتويتر: أستاذي أنا أحب قصص المكتبة الخضراء. اقرأي بدون تردد، اقرأي. إنزين. في ناس تحب حل الكلمات المتقاطعة. في ناس تحب تلعب لعبة الأونو، ها؟ صحيح. القديمة هذه. في ناس والله تمسك الورقة كلمات الأونو، الله يعني لدرجة إنه يخفص الورقة بيده. ليش يا أخوي، ليش يا أختي؟ والله الدنيا بخير والسعادة هذه موجودة لأنها من داخل النفس، ما لها علاقة لا بثمانينات ولا تسعينات. أعرف كتاب اكتبوا كتب كاملة أستاذ دلال يتحسرون فيها على سعادة الثمانينات، هم من جيل مواليد الثمانينات. فليش؟ هي السعادة موجودة في أنفسنا، ما لها علاقة لا بسنوات، لا بقرن، لا بأشخاص، لا بأماكن، ولا بعمر. أي خليني أقاطعك، يعني اللي خرب علينا السعادة هي مجرد نقول وسائل الإعلام وما يبث فيها، وأخبار اللي نشوفها بالقتل وهالأمور اللي هذا واحد من الأسباب، هذا اللي تخلينا شوية نفكر فيها ونبتعد عن السعادة اللي هي أساسا بين يدينا وداخل أنفسنا. طبعا أنها فكرة، هي فكرة تؤدي إلى شعور وليس العكس. هذا واحد من الأنشطة، قلت الهوايات اللي نمارسها، هذا واحد من الشروط عشان إني بثلاثية السعادة. تمام. نضيف بعد تطبيقات زيادة نذكر الناس: رسم، قراءة شيء ممتع، تلوين، حل كلمات متقاطعة، قالت الأستاذة لعب الحيلة. زين. ممكن مثلا نروح نقعد على البحر، ممكن مثلا نزور أماكن يعني كنا نزورها وإحنا صغار حتى لو مراكز ألعاب. اتيال قالت لي هذه اتيال. ممكن مثلا تلبسون هدوم معينة قديمة كنتوا تلبسونها، يعني لها ذكريات خاصة أو زي معين حتى لو زي أطفال مثلا. حلو. إنزين. هذا يعني، وطبعا أنا راح أقول وأنتوا كملوا، كل واحد يكمل. الشرط الثاني هو المسؤولية في التمرين. المسؤولية بمعنى أن كل إنسان مسؤول عن تطبيق التمرين بنفسه وبروحه. ليش؟ علشان ضمان الاستمرارية، لأن لازم نطبقه لمدة 3 أسابيع على الأقل، هي الفترة اللي تبدل فيها DNA المخ علشان تحصل البرمجة وتتكون عندنا مهارة اسمها مهارة السعادة. فنطبقها بروحنا، ما نقول والله معانا أمنا، أبونا، زوجتي، زوجي، عيالي، وديراننا. لا، لازم تكون مسؤولية ذاتية علشان أقدر أستمر فيه وأستمتع.
جميل. يعني أنا خليني أقول لك شغلة، يعني بما أن أنت قاعد تنشر التطبيقات حلوة، فطلع على بالي التلوين. يعني عادة يمكن الأطفال يقولون يما تعالي لوني معانا في الرسم مع الكراسات اللي كلها تلوين بتلوين. فعادة إحنا صراحة نقولوه نتعيز يعني، لكن هذا التمرين ممكن إحنا ندخل من هذا الباب، تلوين مع أطفالنا في البداية، نكتسب الوقت يعني إحنا نضيع الوقت، نقول قاعد أضيع وقتي مع اليهال، لكن ما قاعد أستفيد إنه راح يطلع علي بالنتيجة بالفائدة. نعم بالفائدة. هذا فرع من فروع التدريب، نوع من أنواع التدريب باللعب والتعلم باللعب في دورات كاملة. مدرب يكون الله يحفظه واحد ببالي كبير وكبير بمقامه إن شاء الله وبعلمه. يعني عجبني صراحة لما ياب لنا طين وياب لنا شموع وياب لنا شغلات كذي تلوين، وقال يلا تعلم باللعب. والله ما خجلنا، استمتعنا على الآخر. عطاني شمعة شبهه وقال يلا لازم تقوم معاي وتوصلها لمكان معين. حسيت نفسي والله يا أستاذ أني ما أخذ الأولمبياد يعني ما أخذ ذهبية صراحة. كانت متعة مو طبيعية. فبالعكس ما فيها خجل. وفي نقطة للناس اللي تخجل، يعني إن أو مثلا لا قدر الله عنده حالة اكتئاب شديدة، بعضهم ينحرج، تصير عنده نوع من العزلة، لأن هذه حالات مرت علي. فأقول له صك عليك الباب بغرفتك وطبقه بروحك، هذه لنفسك وهذه لسعادتك، لا تخجل عادي. الشرط الثالث هو أن يكون النشاط حلال، طبعا شيء مباح عشان الله يبارك فيه وعشان إن شاء الله توصل للسعادة المنشودة خلينا نقول. تمام. يعني هي أمور سهلة جدا. أول شيء نستدعي الماضي ونفكر في يعني هواية كنا نمارسها، رسم، قراءة، أونو، تلوين، أي شيء. بعدين مسؤوليتنا إحنا تجاه تطبيق هذا التمرين بصفة مستمرة لمدة كم؟ 3 أسابيع. 3 أسابيع، علشان مثل ما ذكرت إن الدي إن إيه اللي بمخنا يبي يتغير ويتقبل أيضا اللي هو يعطينا النشاط السعادة. وهذا النشاط الشرط الأخير في إنه يكون نشاط حلال. ربي يعني إنه يبارك في أنشطتنا وبالفعل تتحقق السعادة اللي إحنا نرضى عليها. طبعا في ملاحظتين صغار. تفضل. بالنسبة حق النشاطات يفضل إنه يكون 3 نشاطات في اليوم الواحد، مو نشاط واحد وتكرر. لا 3 نستمر عليهم لمدة 3 أسابيع على الأقل. ممكن نطبق كل نشاط لمدة يعني على فترات متباعدة حتى لو 5 دقائق ما يهم. غير كذي خلنا نفرض إن في ناس مو حاسين بسعادة، يعني عندهم حزن حقيقي، ماكو مشكلة، طبق النشاط. عقلك الباطن على المستوى اللاواعي عارف أنت إيش قاعد تسوي، وراح يجيب هالبرمجة الموجودة داخله أصلا وراح تطلع حتى لو على نهاية 3 أسابيع راح تحسون بالفرق، ماكو مشكلة. جميل جدا. يعني هذا تمرين من أحد التمارين اللي أعطانا إياها الأستاذ المدرب والإعلامي عبد الوهاب العميري. يعني كثير من الدراسات بالفعل اللي ممكن تغير الإنسان وتخرجه من حالة العزلة، حالة الاكتئاب، إلى دائرة السعادة، إلى دائرة العطاء. طبعا هذا التمرين فيه نظريات علمية بس ما نبي ندوش راسهم فيها يعني. تمام. طيب يتعرض الإنسان هم في عمله، يعني مرات يقول خلاص أنا بغير عملي، ماني راضي، بطلع من هالوظيفة، بروح بسبب ضغوطات معينة، سواء هو يدري فيها من داخل العمل أو من الخارج، وقاعد تزيد عليه ضغوطات العمل وبالتالي ياخذ قرار في غير محله. شلون نتخلص من هذه الضغوط بحيث أن الواحد يفكر تفكير عقلاني لاتخاذ قرار مهم، بأنه مو كل شوي بينتقل من مكان لمكان وقاعد يخرب عليه أنه ممكن أن يصل إلى مناصب زينة. نعم أكيد. طبعا بالنسبة لأنه يبي يطلع من شغله، إذا كانت الطلعة طموح أنا ما عندي مشكلة هني، يمكن يطمح لشيء أحسن، يمكن يبي يفتح شغل خاص. لكن إذا كان قرار الطلعة أو التوتر هذا لأنه متضايق من مدير أو من زميل أو شيء، فأنا هني أقدم لإخواني المستمعين وأخواتي المستمعات استراتيجية التعامل مع التشاؤم والتفاؤل، على أساس راح نعرف منها إن شاء الله شلون يفكرون الناس عادة في مثل هالمواقف. تمام، نتعرف عليها شوية إذا أعطيتنا شوية تعريفات عنها. يلا ماشي. الاستراتيجية هذه هي نتيجة دراسة قام فيها الدكتور مارتن سيليغمان على مدى 25 سنة، درس فيها المتفائلين والمتشائمين. خلاص بالتالي أن في 3 أبعاد يتعاملون فيها المتشائمين والمتفائلين مع المواقف والظروف. في بعد الديمومة، والبعد الثاني هو بعد التشخيص، والبعد الثالث هو بعد التعميم. المتفائل إنزين لو طبقنا على مثلا خلينا نقول خلاف صار بين موظف ومدير. تمام. الموظف المتفائل إيش راح يقول بالنسبة لبعد الديمومة؟
راح يقول ما عليه، باكر ان شاء الله تنحل هالمشكله وحصل خير. يعني راح يهونها، اذا مو باكر عقبه بس يهونها. بالنسبه لبعد التشخيص بيقول مو بالضروره انا السبب، يمكن المدير ما فهم قصدي، يمكن المدير عنده مشكله او ضغوط، يلتمس له الاعذار. بالنسبه لبعد التعميم، الموظف هذا لما يطلع من دوامه يركب سيارته ويروح البيت يستمتع بالقعده مع اهله، يستمتع بغداه، ينام وعي من الله خير عقب الغداء، يطلع العصر يروح يشوف مشاويره، عايش حياته بسعاده. بالمقابل المتشائم لو صار له مثل هالموقف، خلاف مع المدير او زميل في العمل، بالنسبه لبعد التعميم شو يقول؟ او قلنا اول شيء التعميم ولا الديمومه؟ لا قلت الديمومه اول والتشخيص والتعميم. ايوه قلنا الديمومه اول شيء. الموظف هذا يقول انا دائما مشاكلي مع المدير مستمره ما تنتهي، انا كل يوم والثاني عندي مشكله معه او مع الزميل الفلاني، انا ما تخلص معي المشاكل في الشغل. تمام. بعد التشخيص يقول اكيد انا السبب، انا ما اعرف اتعامل مع الناس، انا العوي، انا الظاهر، انا قبسه، فيني مشكله. بعد التعميم يروح عقب ما يطلع من دوامه يروح البيت، يزعل مع اهله، يتخانق معاهم، يمكن يومها ما يتغدى، اذا راح الديوانيه بالليل نجره وهوشه، ويكون سلبي في نقاشاته، ياثر على جميع جوانب حياته. فاذا عرف الانسان شلون يتعامل بفن مع الابعاد الثلاثه، الديمومه والتشخيص والتعميم والتفاؤل، فباذن الله تعالى اكيد راح يفرق معاه في قضيه الضغوط والسلبيه. هي المشكلة شلون؟ يعني مثلا إذا صارت عندي مشكلة بالدوام، شلون أخلي المشكلة بس عندي الدوام، ما أروح أخذها معي للبيت وأتعامل بالبيت مع عيالي بنرفزة أو مع زوجي. هذه الأمور اللي هي توقف عند التعميم، أعتقد أنها كذي تنسحب على كل يومي وكل حياتي، لأن المشكلة هذيك خذيتها معي ولا زالت بتفكيري، فكيف أتخلص منها داخل العمل وأخرج برا العمل في فكرة جديدة، وأنا مستقبل بيتي وأمور بيتي وأيضا أمور حياتي الأخرى بعيد عن إطار هذه المشكلة. في كثير من الناس ما يتعاملون إلا بهذه الحبسة اللي داخل الفكرة، داخل المشكلة، وبالتالي هم حتى لو طلعوا تظل المشكلة برأسهم. مزيد أيضا من الإيضاح ومزيد من الكلام مع ضيفنا اليوم الإعلامي المدرب عبد الوهاب المعاميري. ابقوا معنا وخليكم بعد هذه الأغنية نرجع إن شاء الله نتواصل معكم في فرسان الإرادة.
نرجع معكم في فرسان الإرادة ومتواصلين معاكم، وبقى لنا وقت يعني قليل، لكن أحيانا الدقيقة والثانية إذا كان فيها استفادة كبيرة كلمة مرة تغير حياة إنسان. إحنا سعداء جدا اليوم أن يكون معنا الضيف المدرب والإعلامي عبد الوهاب العميري، حصل على يعني العديد من الشهادات في ممارسة الكثير من الأمور، منها التنويم الإيحائي، ومعتمد أيضا في البرمجة اللغوية والعصبية وفي التنمية البشرية، ومدرب في إدارة الضغوط والتقنيات العلاج بالزمن وغيرها، وهو خريج إعلام وقسم صحافة. ماذا أضاف لك الصحافة في البداية؟ الله، الصحافة هاي مشكلتنا احنا بالصحافة، الأخبار المزعجة اللي قاعد نشوفها مالية الصحافة وتخرب علينا يعني جو السلام النفسي شوية سلبي. طبعا. فشلون الصحافة وياك؟ تكتب بالصحافة ولا؟ والله كتبت طبعا في الجامعة أكيد، يعني كانت كواجبات مطلوبة منا، تقارير، مقالات، كنا ننتقد بعض الأشياء أو نقيمها خلينا نقول. واكيد عندنا كان الماده الميدانيه، كتبت في جريده الجامعه، واكيد طورت عندي مهاره الكتابه. لكن حاليا انا اكتب في يعني يا تويتر يا انستغرام، الاشياء هذه مثلا. جميل، يعني هذا يخلينا ندخل كيفية التواصل معك أستاذ عبد الوهاب. أكيد الكثير من المستمعين والمستمعات حابين أنهم يعني يتواصلون لمزيد أيضا من الاستشارات، الاستفادة من العلم اللي قاعد تضيفه وتشوقنا أيضا له. نعم. أول شيء عندي حسابي على تويتر الأميري 33، التهجئة ALAMEERI 33 بدون شرطة بدون شيء. أعيدها مرة ثانية ALAMEERI 33. أكمل ولا؟ هذا على تويتر. هذا تويتر. تمام. أوكي. انستغرام عبد الوهاب الأميري، هم ABDULWAHABALAMEERI. ورقمي الخاص اللي يحب يعني يتواصل باستشارة هاتفية 9915952526. أعيده 9915952526. للي عنده أي استفسار بالنسبة لتمرين السعادة أو شيء، حياكم الله. أعيد الرقم مرة ثانية، لأن أنا في ناس يعني ما يحبون تقول رقم، دائما يقولون رقمين أحسن وأثبت للمخ. 99 15 95 26 99 15 9 59. انت مو رقمك 991 يعني يصير 95 62. ترى انا ليت علي بالحساب. لا وانا نفسك يعني بالحساب يكون منيل مع الحساب. والله مشكلة الحساب. عموما نرجع معك عبد الوهاب، وبدنا في النهاية ايضا ان احنا ناخذ بعض النصائح اللي تعطيها كمفاتيح للسعادة لجميع الناس. اول شيء كثر وقت عندي؟ والله عندك وقت إن شاء الله. حلو. عندي وقت. بالنسبة لقضية شلون نتخلص من الفكرة أو من المشاعر السلبية اللي موجودة في الموقف. أول شيء الموقف الحالي ولا الموقف الماضي وقاعد يعيش فيه؟ لا، الماضي طبعا لازم احنا شو نسوي في خط الزمن باختصار. العلم هذا كله وشهادات ودورات، باختصار ارجع خطوتين قبل الموقف في الماضي في ذهنك، واخذ منه التعلم في هالجو الهادي. يعني إذا فرضنا أنك أنت صار لك الموقف زين، ارجع قبله بربع ساعة قبل لا يصير أي شيء، واسأل نفسك شنو تعلمت، وبعدين ارجع للحاضر. مع الاستمرار والتطبيق أنت أتقنت خط الزمن، لا دورات ولا شيء. هذا هو. لحظة أبهرت. لا، أحيانا الخطأ يكون هو داخل نفسية الإنسان. هو لا يمكن الإنسان يتعذب من خطأ يعني هو ما لا يد فيه، يعني خطأ صار غصبا عليه. إنزين، يعني تعرض لإهانة أو سوء فهم من قبل الآخر، وبالتالي يعيش دائما يعذب نفسه. ما العلاقة يعني أنا تراولي هالناس اللي تتعذب من هالشيء هذه سهل جدا إنه يتجاوزونها بإنه
مجرد انهم ليش يفهمون اخلي غيري يتحكم فيني؟ ليش غيري يقيمني؟ ليش ما انا اعرف قيمه نفسي؟ جميل. لكن اللي ممكن يعذب الانسان هو انه كان يمارس الخطا بشكل يعني كان مقتنع فيه انه صح، وبالتالي يستيقظ انه يقول لا كان خطا وضيعت وقتي. هذا اللي يحسف عليه ويعيش في الماضي يأنب ضميره. يعني مثل هذا الانسان اللي شلون علاجه؟ يعني غلطه ذنب ولا غلطه يعني نقول خطا، سواء ذنب كان يعيشه، ايضا اخطا في حق الاخرين خلال هذه الفتره. زين كانت فيه فتره كبيره مثلا في حياته انه كان كله غلط، يعني فجاه استيقظ ويقول اوكي انا اخطات، لكنه قاعد يحاسب نفسه على فتره مضت. هو جلد الذات مرفوض تماما. يعني من سوء الادب مع النفس نجلدها نلومها. الانسان فيه الخير دائما، ويقولون ليس العيب في ان الانسان اخطا، لكن العيب في انه يستمر في الخطا. فاذا كان خطا تجاه الناس يعتذر، يرد لهم الحق اللي خذاه منهم مثلا. اذا كان ذنب الله غفور رحيم يستغفر وينسى. اذا كان خطا هو مثلا تجربه او يعني محاوله في شيء ما ضبطت، يعيد المحاوله ويغير الطريقه. جميل. في تعامله مع نفسه، يعني اذا كان خطا هو شايف انه خطا ومكبره، يهون عليه ويحاكي نفسه باللين وياخذ التعلم، ياخذ قدوه من برا اذا ما كان عارف الطريقه، لكن اهم شيء ما يوقف مكانه. جميل. طيب اللي عندهم فوبيا، اللي عندهم فوبيا مثل القطاوة يخافون منها، أي نعم. اللي عنده من الظلام وتسبب له مثلا يعني تسبب له أشياء ثانية. الفوبيا لها تطبيقات كثيرة. خلنا نعطي تطبيق واحد بسيط حلو من البرمجة اللغوية العصبية. نقول حق صاحب الفوبيا تخيل نفسك قاعد تطالع شاشة التلفزيون، أو خلينا نقول شاشة سينما عشان تصير أوضح. ومن خلال الشاشة هذه يشوف نفسه قاعد في صالة أو في يعني قاعة سينما، وعلى شاشة هالسينما هذه موجود الموقف اللي هو خايف منه. أوكي؟ ويتخيل هالموقف، يشوف هالموقف، وتالي يبدي يغير في الألوان الموجودة في الشيء اللي هو خايف منه. يعني إذا كانت مثلا قطوة نقول سوداء، يلونها في الشاشة على أنها زرقاء مثلا. إذا كانت مشاعر الخوف موجودة جهة الصدر، يخليها تصير جهة البطن. يقدر يتحسسها. جميل. يعني اكو تقنيات كثيره مستمعينا الكرام، بامكانكم ان انتم تتواصلون مع الاستاذ عبد الوهاب على رقم 99159526، وبامكانكم الحصول على استشارات الاستاذ عبد الوهاب ما يقصر. احنا في الختام لا يسعنا الا ان احنا نشكر الاستاذ عبد الوهاب العميري مع تمنياتنا له بالتوفيق. كلمه اخيره اذا تحب تقولها. كلمه اخيره احب اقول للمستمعين والمستمعات، انتم رائعين وفيكم الخير ومبدعين وايجابيين، والحياه عباره عن رحله ممتعه. استمتعوا في كل لحظه واستمتعوا في طريق النجاح. شكرا استاذ عبد الوهاب العميري، تمنياتنا لك بالتوفيق. شكرا لكم مستمعينا الكرام، نلتقي ان شاء الله في يوم الاحد القادم. لكم تحيات حلوه من فرسان الاراده، من الاعداد منار سليم، من التقديم دلال صقر، من التنفيذ علي طبيخ، الهندسه الاذاعيه حسن الشطي، التنسيق والمتابعه عصام صالح، ومن المخرج رياض المطوع. الى اللقاء.